السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم ناديه. اليوم جبت لكم واحد الوصفة ديال الطاجين بالحوت كيجي غزال. الحوت اللي عندكم، اللي تواجد عندكم. انا تواجد عندي هاد الشرغوه صغيرة، قسمتها النص، غادي نشويها والنص غنديرها في الطاجين. هاد الشرغو. من بعد كنحتاجو الفلفله، البطاطا، الكرافس، العواد ديال الكرافس، مطيشه، الحامض، القزبر والمعدنوس درت فيه الثومه، طحنت الثومه، مطيشه ديال الحك والتوابل. كنحتاجو شوية الملحة، البابريكا او التحميره، الكمون، القزبر، الخرقوم البلدي وسكينجبير. على بركة الله. كنشدو الطويجين ديالنا، غنديرو الوسط باش يتصور كلشي. انا تشهيتو في الطاجين. كنشدو هاد التوابل كلهم تقريبا معلقه صغيرة معلقه صغيرة من كل. التوابل هادو. كنشدو هاد المطيشه ديال الحك كتجي زوينة مع هاد الشرموله. كنزيدو شوية ديال الزيت، كنزيدو شوية ديال الماء، مطيشه الحك، مطيشه concentrée، كنزيد شوية ديال الملحة، pardon، كنزيد شوية ديال الماء. كنزيد هاد القزبر والمعدنوس والثومه. كندير القزبر والمعدنوس ديال بزيت لان فيه منافع كثيرة للصحة. و même temps كنطيبو و même temps كنديرو شي حاجة صحية اللي هاد الزيت درت شوية ديال زيت العود وشوية ديال زيت الرومية. الا عندكم غير زيت العود واجدة ديروا زيت العود، انا زيت العود غالية شوية باش نديرها بوحدها. كنديروا الزيت هي الاولى ديال العود، الا كنخلطوا زيت الرومية مع زيت العود. كنديروا هاد الكرافس هما الاولين، كنزيدو الفلفله، بطاطا، نخلطو لهم. كنخلطو، كنلبسو هذاك البطاطا وداك الشيء بالشرموله ديالنا. كتجي واحد المذاق رائع. من بعد كنزيدو الفلفله ديالنا، كنزيدو الطريف ديال الحوت. هاد الطاجين pour 4 personnes، 4 ديال الناس. مزيان يقد ولا 3 الناس ولا 2 الناس اللي كان. هادي شرهوه زوينة، هو غير دابا الحوت ولا غالي، بغينا نشريو غير الصغير. كنزيد مطيشه كنديرها من الفوق. حامض، صافي. كنلبسو عاوتاني هاد الشرموله هادي. كنزيدو شوية الماء باش يطيب لينا هادشي كلشي. وكنديرو على نار مهيله. انا درتو يطيب على نار مهيله، كيطيب على خاطرو كيوجد. كنتمنى الفيديو يعجبكم، الا عجبكم شاركوا في القناة وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وما تبخلوش عليا ب les likes و les commentaires. ها هو الطاجين كيشهي كيجي غزال. ها الطويجين ديالنا ديال الشرغو كتجي غزاله ولذيذه. هاد الطاجين رائع، ريحته غزاله كتشهي ما شهيتكم. كنتمنى الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم شاركوا في القناة وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وما تبخلوش عليا ب les likes و les commentaires. الى اللقاء.